السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا حنا في الموديل ديال لا فورماسيون ديال ليجيين سيكوريتي انفيرونمون. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو لي مود اوبيراتوار. غادي نشوفو تروا ديال لي زيكزامبل ديال لي مود اوبيراتوار في هاد لا فورماسيون، و بيان سور تخدمو لي زيكزارسيس وتصيفطوهم ليا باش هكا تقدروا تميتريزيو ما يسمى بلي مود اوبيراتوار. غيصعبوا ليكم ويقولوا لكم شي واحد صعيب، نو سي با دي تو، سوف لا ميتريزي. لا ميتريزي داكشي اللي شفنا في المود الاول والمود الثاني يولي يجيك لي مود اوبيراتوار très facile. C'est quoi un mode opératoire? طريقة عمل، une manière d'exécuter une mission en toute sécurité. Voilà, هذا هو un mode opératoire. Par exemple, je veux préparer un tagine. Donc, خاصني les légumes, خاصني les ingrédients كامل. Donc, خاصني les ingrédients. par exemple هادوك les ingrédients دوك المكونات ديال المونطاجين كيخاصني مثلا اسيري لا سيكوريتي. مثلا ملي نبغي نخرج نشري هذيك الخضره نرد البال الشفاره، دونك ملي مثلا نبغي نطيبها نرد البال الموس باش ما يقطعش لي يدي. هذا هو لو مود اوبيراتوار. نعاود التعريف ديالو: c'est une façon d'exécuter une mission spécifique en assurant la sécurité dans l'ensemble des intervenants. هذا هو التعريف ديالها بالفرنسيه، فاسيلمون بعيدا عن جوجل اكسيتيرا، نعرفو فقط التعريف بوحدنا. شنو تيكون فيه؟ كيف العاده لو سيرفيس فين خدام، لا دات، ديسكريبسيون دو بوست دو طرافاي، لاكتيفيتي اللي عندي، ديسكريبسيون دو لا طاش. لا طاش اللي عندي باغ اكزومبل هنا هي لو تيراسمون، كندير لها اون ديسكريبسيون. فوالا عندي باغ اكزومبل هنا لو تيراسمون، نكتبها هنا في ديسكريبسيون دو طاش. لي زوبيراسيون، مراحل ديال هاد التيراسمون. لي مويان هومان، الموارد البشريه اللي خدموا في هاد التيراسمون. لي مويان ماتيريال، هنا ما كنديرش بالسميات لان سي ان مود اوبيراتوار. السبيه غادي ندير سميات، او بارفوا تقدر تطلب مني سميات ندير سميات. لي مويان ماتيريال شنو غنحتاج بيل، جي سي بي. فوالا لي ريسك اللي غيكونوا عندي في هاد الخدمه. لي ميزور دو ميتريز، سيتادير كوا فير باغ اكزومبل باش ما يكونوش عندي هاد لو ريسك، اولا باش نقص من هاد لي ريسك. او إليستراسيون، سيتادير ممكن تستعمل دي فوتو ديال لي مويان اللي غنستعمل، فوالا، او لا فوتو ديال مكان العمل اللي غادي نخدم فيه. بيان، دونك فوالا تري فاسيل هاد لو مود اوبيراتوار. لي بارفوا دي زونتربريز كيسموه ال ADRPT، اناليز دو ريسك او بوست دو طرافاي. هذه هي لا DRPT لان الهدف من لو مود اوبيراتوار هو اننا نعرفوا الطريقه ديال العمل ديالنا والاخطار المحتمله باش نحاولوا اننا نجتنبوهم. بالاضافه اننا كنزيدوا في واحد الفقره اللي هي خاصه بلو بلان ديرجونس، سيتادير كوا فير دون اون سيتوياسيون ديرجونس. اشنو خاصني ندير ملي تكون عندي واحد حاله الطوارئ، بما نتصل لا بروسيدور ا سويفر. فوالا هذا هو ان مود اوبيراتوار. هذا سي ان اكزامبل سامبليفيي دان مود اوبيراتوار. s'il vous plaît حاولوا انكم تخدموا لي زيكزارسيس ديال هاد لو مود اوبيراتوار، وفي لا بروشين فيديو غنشوفوا ان اوتر اكزامبل بلو ديتايي على لو مود اوبيراتوار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.